بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، أيها السادة والسيدات متابعينا ومشاهدينا عبر منصة الفيسبوك، نلتقيكم من خلال هذا الفيديو لنتحدث من على أرضية ملعبي الجواري في بلدية سليمان المجاهد محمد خفاق، لنتحدث ونتكلم ونبدي رأينا في قرعة كأس أمم العرب التي ستقام في العاصمة القطرية الدوحة من الفترة الممتدة من 30 نوفمبر 2025 إلى غاية 18 ديسمبر 2025، حيث وقع المنتخب الوطني الجزائري في المجموعة الرابعة التي ضمت رفقة المنتخب الوطني المنتخب العراقي أسود الرافدين بقيادة مدربه الأسترالي جراهام بوتر ونجومه محمد علي ميمي وأيمن حسين، وحارسه المخضرم جلال حسن، فيما سيكون رفقة المنتخب الوطني الفائز من مباراة البحرين وجيبوتي، والفائز من مباراة لبنان والسودان. حيث قال المدرب المنتخب الوطني الجزائري الماجيك مشيد بوقرة في نتائج القرعة بأنها مجموعة ستكون صعبة، وأنهم سيعملون جاهدين على من أجل المحافظة على لقبهم. كما أشار مجيد بوقرة إلى أن المنافسة ستكون قوية. فيما يخص المجموعة الصعبة، هي المجموعة الثالثة التي ضمت كل من منتخب مصر، الأردن والإمارات، والفائز من منتخبي الكويت وموريتانيا. وفي الأخير شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبلوا تحياتي، كان معكم سيد مهندس.